بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكل متابعي ومتابعات قناة مدرسة الرياضيات والفيزياء على اليوتيوب. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا تصحيح الامتحان الوطني الموحد البكالوريا الدورة العادية لسنة 2020، مادة الفيزياء والكيمياء، شعبة العلوم التجريبية، مسلك العلوم الفيزيائية. كنتمنى تكونوا دوزتوا الامتحان على خير وبخير، وكنتمنى تكون الأجوبة ديالكم كلها صحيحة إن شاء الله. نبداو في التمرين الرابع الخاص بالكهرباء اللي هو على 5 نقاط. تشكل المكثفات والوشعات العناصر الأساسية لمعظم الأجهزة الكهربائية والإلكترونية. يهدف هذا التمرين إلى ما يلي، يعني الغاية من التمرين مباشرة على المر. أولا ننجز التركيب التجريبي التالي الممتد بين الشكل رقم 1 والمتكون مما يلي: وشعة معامل تحريضها L ومقاومتها R. هنا التوتر بين مربطي الوشعة سميناه UL، ثم موصل أومي مقاومته R، موصل أومي مقاومته R معروفة، ثم مولد قوته الكهرومحركة E، ومقاومته الداخلية مهملة، يعني أن المقاومة تساوي صفر في هذه الحالة، ثم قطع تيار K. كنلاحظوا بأن القوة الكهرومحركة غير معلومة. نغلق قطع التيار K عند لحظة نعتبرها أصلا للتواريخ T يساوي صفر، يعني في اللحظة T يساوي صفر سنغلق قطع التيار. يمكن نظام مسك معلوماتي من خط المنحنيين C1 و C2 الممتلين على التوالي تطور شدة I دو T المار في الدارة وتطور U دو T. دونك الشكل على اليسار يمثل تطور I دو T بدلالة الزمن T، ثم الشكل على اليمين يمثل تطور UL بين مربطي الوشعة بدلالة الزمن T. كنلاحظوا بأن التيار الكهربائي في تصاعد إلى أن يصل واحد القيمة القصوى اللي هي 100، ثم يستقر عند هذا العدد، في حين أن UL التوتر بين مربطي الوشعة ينخفض إلى أن يصل لواحد السوي، يعني واحد القيمة، ثم يبقى ثابت. يمثل المستقيم T المماس لمنحاز C1 عند لحظة T يساوي صفر. عند اللحظة T يساوي صفر غنرسمو المماس لهذا المنحنى، هو هذا كنرمزو ليه ب T. السؤال الأول: بين أن المعادلة التفاضلية التي تحققها شدة التيار I دو T هي على الشكل التالي: دي دو I على دي T زائد R بلس بتيت R على L فوا I يساوي E على L. دونك على بركة الله المعادلة التفاضلية. أولا المعادلة التفاضلية، وكنستعملو هاد الشيما. لاحظوا بأن أو في هاد المنحى يعني معطي في التمرين، ثم إي المنحى ديال إي من اليسار إلى اليمين، يعني أن التوتر UR يكون بهذا الشكل UR. وكنلاحظوا حسب إضافية التوترات قانون إضافية التوترات، ممكن نستنتجو بأن UL بلس UR UL بلس UR يساوي E. استعملنا علاقة شال بين المتجهات التالية: UL إلى اعتبرناها متجهة UR ثم E. كنلاحظوا بأن E ممكن رسمها هذه النقطة، بما أنها هذا خيط يعني هي نفسها هذه النقطة، وبالتالي هي الأصل ديال هذه المتجهة. إذا ممكن نرسم E بهذا الشكل، ونحصلوا على E اللي كتساوي UL بلس UR. نعلم أن UL كيساوي L دي دو I سور دي تي زائد مقاومة ديال الوشعة R فوا I، ثم UR كتساوي R فوا I، دونك R I يساوي E. هنا في التعبيرين نعملو ب I، دونك كتبقى لنا L دي دو I سور دي تي زائد R بلس كونت R فوا I يساوي E. الآن غنقسمو
التعبير كله على ال. دونك هنا غنضربو في واحد على ال، يعني غنقسم على ال ثم غنقسم على ال ثم غنقسم على ال، غنحصلو على التعبير التالي. هنا إلا قسمت على ال غنختزل ب ال مع ال، نحصلو على دي دو اي sur dt زائد r plus grand R على L فوا I يساوي E على L، هو التعبير المطلوب في التمرين. ثانيا، باستغلال المنحنيين C1 و C2 في النظام الدائم حدد قيمة R. ثانيا، قيمة R. أولا كنلاحظوا بأنه في النظام الدائم E يساوي 100 ملي أمبير. في النظام الدائم E يساوي 100 ملي أمبير. وأيضا في النظام الدائم دائما d de I sur d de t يساوي 0، لأن I ثابتة وبالتالي الاشتقاق يساوي 0. إذا هذا التعبير يعني نسميو هذه مثلا المعادلة الأولى واحد تصبح على الشكل التالي: 0 زائد R بلس R على L فوا I يساوي E على L. نختزل L مع L. كنلاحظ بأن E غير معروفة، بالتالي معليش نستعمل هذه العلاقة. إذا غنرجع للعلاقة الأخرى اللي هي d U de L égale d de I sur dt L d de I sur dt plus R I. في النظام الدائم دائما هنا ما سبقلياش صحت الامتحان، وبالتالي هادشي اللي درت هنا يعني معادش نحتاجوه، هو صحيح ولكن معادش نحتاجوه لأن أو مجهولة، ولكن غنحتاج دي دو إي على دي تي. في النظام الدائم لدينا دي دو إي سور دي دو تي يساوي 0 و إي يساوي 100 كما قلت سابقا ملي أمبير. إذا هذه العلاقة غتولي على الشكل و يو ال عفوا و يو ال في النظام الدائم انطلاقا من الشكل الثاني، الشكل اللي على اليمين كنلاحظوا في النظام الدائم يو ال يساوي 1 فولت، 1 فولت. إذا يو ال غتولي على شكل هذه العلاقة غتولي على الشكل التالي: يو ال يساوي ار اي تطبيق العددي، أو قبل التطبيق العددي غنديرو ار يساوي يو ال في النظام الدائم على اي، أي أن ار تطبيق عددي يو ال قلنا يو ال يساوي واحد هنا بدون وحدة على اي اللي هي 100، وهنا ضروري من تحويل 10 بوسونس موان 3، يعني أن R يساوي 1 على 10 بوسونس. هنا غنختزلو 10 بوسونس 2 10 بوسونس موان 2 غتبقى لينا 10 بوسونس موان 1 اللي هي 10 أوم. دونك R يساوي 10 أوم. ثالثا تحقق أن L يساوي 1. ثالثا تحقق أن L يساوي 1 أوري. ألا L فين غنلقاو هاد L؟ غنلقاوها في المعادلة التفاضلية. لدينا d de I على d de t plus R plus R على L I يساوي E على L. ألا كنلاحظوا بأن إلا استعملنا هاد العلاقة ودرنا في النظام الدائم غنلقاو هذا يساوي 0
وغنختزلو ال، وبالتالي ما غاديش يبقى عندنا ال. دونك هاد العلاقه ما غاديش نستعملوها لان ما فيهاش، ما توصلنا لحتى حاجه. كتلاحظوا بان راه ما عنديش اجوبه يعني موجوده من قبل، فقط كنصحح مباشره. اذا بما ان هذه العلاقه غير صحيحه، كنفكروا في طو اللي هي انطلاقا من هذه المعادله كنعرفوا بان طو لدينا طو يساوي ال المقلوب هنا لان كتكون عندنا 1 سور طو، يعني ال على ار بلس ار. اذا انا علاش درت ال على ار؟ لان المعادله التفاضليه كتكتب على الشكل ديالو اي على دي تي بلس 1 سور طو اي يساوي او على ال. دونك 1 سور طو يتيغال ار بلس ار على ال، وبالتالي طو يساوي ال على ار فوا ار. دونك اذا ال يساوي طو مضروبه في ار بلس ار. طو نستخرجوها من الشكل. لاحظوا المماس عند صفر، دونك كيتقاطع مع المستقيم الأفقي اللي كيمثل لنا النظام الدائم، تقاطع في هذه النقطة. ثم كنديرو الإسقاط الرأسي على تي، غنلقاو 0.01 والوحدة بالسكوند. إذا ال يساوي 0.01، يعني 10 لا بيسونس موان 2. ار معطينا في التمرين ار حسب التمرين اللي هي كتساوي 90، ثم بتيتير اللي كتساوي 10 يعني 100. لاحظوا بأن العدد أعداد بسيطة جدا، يعني ما نحتاجش في الكهرباء الحاسبة 10 لا بيسونس موان 2 فوا 10 لا بيسونس 2، يعني أن ال يساوي 1 أوري. لاحظوا بأن ما استعملتش الآلة الحاسبة نهائيا تقريبا في التمرين. ثانيا تفريغ مكثف في ثنائي القطب RL. نركب على التوالي عند لحظة نختار أصلا جديدا للتواريخ T يساوي 0، مكثفا سعته C مشحونا كليا مع الوشعة السابقة، وموصل أومي مقاومته R يساوي 90 أوم. الشكل الثالث يمثل منحنى الشكل الرابع تطور التوتر UC بين مربطي مكثف. دونك الشكل هو هذا. كنلاحظوا بأن UC يتناقص الوسع في كل لحظة، يعني أن الوسع يتناقص. دونك السؤال الأول: أي نظام للتذبذبات يبرز منحنى الشكل الرابع؟ ثانيا كبيرة. أولا نظام تذبذبات في الشكل الرابع. قلت بأن الوسع يتناقص، وبالتالي نحن في نظام شبه دوري. نظام شبه دوري لأن في النظام الدوري كيبقى عندنا نفس الوسع. هنا كنلاحظوا بأن غادي وكينقص، يعني بهذا الشكل غادي وكينقص. ثانيا أثبت المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر U C دو T. ثانيا المعادلة التفاضلية U C دو T التي يحققها U C دو T. انطلاقا من هذا الشكل نرسم التوترات UR ثم UL، هنا UL هنا UR ثم UC عكس منحى التيار. لدينا حسب هذا الشكل كنلاحظوا بأن هنا ممكن نشكلوا دائرة، لأن هنا السهم مع البداية ديال السهم الأول أو المتجهة الأولى. دونك هنا كنلاحظوا بأن دائرة مغلقة، وبالتالي UC زائد UR زائد UL يساوي 0. مجموع إذا اعتبرنا هذو متجهات، مجموع المتجهات يساوي المتجهة المنعدمة، لأن هنا المتجهة مغلقة أو شكل مغلق. بما أن المعادلة التفاضلية بدلالة UC، يعني هذا نخليه كما هو، نحاول نغيره فقط UL
U et UC. لدينا UR يساوي R fois I، ثم UL كتساوي L D de I sur DT plus R fois I. بما أن I هو نفس التيار الذي يمر من الواجعة ومن المقاومة من المكتف، إذا I كيرتبط ب UC بالعلاقة التالية: I يساوي D de Q الشحنة على DT الاشتقاق ديال الشحنة التي يحملها المكتف يساوي C D de UC على D de T. دونك هذه هي الصيغة ديال التيار الكهربائي. بما أن نفس التيار يعني ممكن نعوضو هنا. دونك هاد العلاقة غتولي R fois C D de UC sur D de T، و UL تصبح على الشكل التالي: L I يعني غنستعملو الاشتقاق D sur D de T ديال C D de UC sur D de T زائد R. لاحظوا هنا بأن عوضت I بالقيمة ديالها وخليت هنا اشتقاق خارجي، مبغيتش نحسب مباشرة ندير الاشتقاق الثاني. دونك R fois C D de UC sur D de T. إذا UR finalement غنلقاو R C D de UC sur DT ثم UL يساوي L D L fois C. غنخرجو C لأنها ثابتة، وهنا الاشتقاق الثاني ديال UC زائد R C D de UC sur D de T. أعوض في هذه المعادلة نسميوها واحد، نعوض في واحد يكون عندنا UC زائد LC D au carré sur DT au carré ديال UC زائد RC D de UC sur D de T يساوي صفر. أنا نسيت التعبير ديال UR، دونك غنمسح زائد RC D de UC sur D de T يساوي صفر. الآن غنحاول نبسط. دونك غنبدا بهذا التعبير LC D au carré UC sur D de T، ثم هنا غنعمل D de UC على D de T نفس الشأن. دونك تولي عندنا RC plus RC D de UC sur D de T plus UC يساوي صفر. غنقسم لو تو على LC، دونك هنا نضرب في 1 sur LC نفس الشيء LC، وهنا على LC يساوي صفر. غتولي المعادلة على الشكل التالي. دونك هنا غنختزل تولي عندنا D au carré ديال UC sur D de T plus هنا غنختزلو ب C تولي R plus petit r على L D de UC sur D de T plus 1 sur LC UC يساوي صفر. التعبير التالي هو المسؤول على هذه القضية ديال الخمود ديال اللي شفنا في الصورة اللي قبل. لاحظوا بأن قلنا هنا نظام شبه دوري، وبالتالي لاحظوا التذبذبات غادي كتنقص. اللي مسؤول عليها هو هذا التعبير اللي في الوسط. نمرر السؤال الموالي. ثالثا نعتبر أن شبه الدور يساوي الدور الخاص. أوجد السعة C للمكثف. نأخذ P au carré يساوي 10.
نعتبر أن شبه الدور يساوي الدور الخاص. دونك ثالثا تعبير أو قيمة C مع اعتبار شبه الدور يساوي الدور الخاص. لدينا كنعرفو بأن الدور الخاص هو T0 يساوي 2 بي غاسين دو ال سي. هذا هو الدور الخاص. إذا نستنتجو سي يعني أن غاسين دو ال سي يساوي تي زيرو على دو بي، غنرفعو أو كاري غنلقاو ال سي يساوي تي زيرو أو كاري على 4 بي أو كاري، يعني أن كتبنا إذا سي يساوي تي زيرو أو كاري على ال ولا 4 ال فوا بي أو كاري. دونك التعبير ديال سعة المكثف. تطبيق أعدادي. أولا نستنتج تي زيرو من الشكل. كنلاحظوا بأن الدور هو من الرأس إلى الرأس الآخر، يعني هذه المسافة، يعني 10 ملي سكوند، أو من هذه النقطة فاش هبط هذا المنحى حتى لهذه النقطة هي نفس، أو من هذه النقطة لهذه النقطة، يعني دائما فين كيعاود الشكل نفس الحركة ديالو. إذا تي زيرو يساوي 10 ملي سكوند اللي هي 10 في 10 أس ناقص 3 سكوند اللي هي 10 أس ناقص 2 سكوند. كنتمنى ما نغلطش في الحساب. دونك سي يساوي تي زيرو أو كاغي يعني 10 أس ناقص 2 لكل أس 2 على 4. ال سبق لينا حسبنا قلنا بأن ال يساوي 1 من الجزء الأول. دونك 4 في 1 موري بي أو كاغي عطاوها لينا في التمرين، قالوا بأن بي أو كاغي يساوي 10 باش يبسطوا علينا. دونك ممكن نحسب الآن ونلقى سي يساوي 10 أس ناقص 4 على 4 في 10. أنا ما نحاولوش دائما نخليو القوى ديال العدد 10 لأن كتسهل علينا الحساب. سي يساوي 1 على 4 اللي هي 0.25 مضروبة في 10 أس ناقص 4 مضروبة في 10 أس ناقص 1. هاد 10 هي اللي حولت للبسط ولات 10 أس ناقص 1، يعني سي يساوي 0.25 مضروبة في 10 أس ناقص 5 اللي هي سي يساوي نحولها ل 10 أس ناقص 6 يعني 2.5 في 10 أس ناقص 1 في 10 أس ناقص 6. كنحاول نبين الحساب منين جبت الأعداد لأن بعض المرات كنلقى بعض التعليقات ديال الحساب راه غلطتو أستاذ في الحساب إلى غير ذلك. يعني سي يساوي هنا 5، عفوا مازال ما حسبت. دونك 2.5 والخطأ راه أي واحد ممكن يرتكبو خاصة فاش كيمشي التركيز. الوحدة هي الفراد وبالتالي سي كتساوي 2.5. كتلاحظوا بأن 10 أس ناقص 6 هي ميكرو فراد. كنذكروا بأن 1 ميكرو فراد كتساوي 10 على بويسونس موان 6 فراد. 1 ملي فراد كتساوي 10 على بويسونس موان 3 فراد.
1 نانو فراد كتساوي 10 لا بويسونس موان 9 فراد. نمر إلى ثالثا كبيرة، صيانة الذبذوبات في دارة RLC متوالية. صيانة الذبذوبات الكهربائية في الدارة السابقة اللي شفناها في الدارة السابقة في الشكل التالي. نركب على التوالي مولدا جي اللي هو هذا، يعطي توترا يتناسب اضطرادا مع شدة التيار يو جي. دونك ثالثا نسجلو يو جي دو تي يساوي كا اي دو تي. عند ضبط ثابتة ك على ك زيرو، يعني حينما تكون عند ك يساوي ك زيرو نحصل على منحنى الشكل 6 الذي يمثل تطور شدة التيار إلى المر في الدارة. لاحظوا بأن الشكل 6 عبارة عن تذبذبات دورية. دونك هنا تذبذبات دورية. السؤال الأول، أوجد في النظام العالمي للوحدات قيمة ك0. أولا قيمة ك0 حسب قانون إضافية التوترات دائما توترات. نلاحظوا بأن يو جي هي هذه يو جي، ثم هنا يو سي يو ار ثم يو ال. إذا لاحظوا بأن يو ال بلس يو ار بلس يو سي يساوي يو جي. يو ال زائد يو ار زائد يو سي يساوي يو جي. هاد التعبير ديجا حسبناه مغاديش نعاودوه، هو هذا نفسه. نرجع للتعبير ديال يو ال بلس هذا دونك السابق. انا ما خصناش ناخدو هذا لان ديجا قسمنا على ال سي، دونك خصنا نخدمو بهذا التعبير او المعمل بدون القسم على ال سي، يعني ال سي دي دو يو سي على دي تي او كاري بلس ار على ال عفوا بدون ال، يعني غناخد هذا التعبير بطريقه او باخرى. غناخد هذا التعبير الا غنحاول نقلو ال سي دي au carré UC sur D de T plus R plus petit r fois C D de UC sur D de T ثم plus UC يساوي UG. حنا كنعرفو بأن UG هي K I de T K I مع العلم أن I مع I يساوي D de Q sur D de T يساوي C D de UC sur D de T. إذا غنعوضو I في هاد العلاقة تولي عندنا L C D de UC sur DT au carré، هنا خاصنا واحد au carré plus R plus petit r C D de UC sur D de T plus UC يساوي K fois التعبير ديال I اللي هو C D de UC sur D de T. الآن هذا التعبير كامل نحولو إلى اليسار، دونك نحصلو على LC D au carré de UC sur D de T au carré plus وغنعملو ب D de UC مع D de UC sur DT، دونك D de UC sur D de T عامل. فاش غنعملو شنو غيبقى عندنا؟ تبقى عندنا R C هي الأولى، دونك غنخرجها هنا C R plus petit r ناقص K.
ثم زائد U دو سي يساوي صفر. القيمة الآن اللي غتاخدها ك باش يكون عندنا تذبذبات مصانة، يعني أن التعبير المسؤول عن الخمود اللي هو هذا يساوي صفر، يعني أن هذا التعبير يساوي صفر. بما أن دي دو سي سيغ دي تي يخالف صفر، وبالتالي أن السي يخالف صفر، إذا R بلس R موان ك زيرو هي القيمة اللي غياخدها ك باش تعطينا تذبذبات مصانة. إذا ك زيرو يساوي R بلس بتيت R. دونك حينما ياخذ ك القيمة ك زيرو ينعدم هذا التعبير، وكيبقى عندنا تعبير ديال التذبذبات المصانة الدورية. بالرجوع للمعطيات غنلقاو بأن R كتساوي 90 أوم، ثم بتيت R اللي حسبنا سابقا في ليكزيس كتساوي 10 أوم. إذا تطبيق عددي يعطينا ك زيرو يساوي 100 أوم. ثانيا، علما أن تعبير شدة التيار I de t تكتب على الشكل التالي: I de t يساوي M cos 2p sur t0 t plus phi. حدد قيمة كل من M t0 و phi. ثانيا، لنحدد قيمة M t0 و phi انطلاقا من الشكل 6، الشكل رقم 6، نلاحظ بأن EM هو هذا، يعني شدة التيار ماكسيمال اللي ممكن يوصل لها التيار هو دونك EM يساوي 8 ملي أمبير. EM يساوي 8 ملي أمبير، بسيطة جدا فقط من الشكل. ثم T0 دائما من الشكل غناخذ مسافة بين النقطتين حيث يتكرر نفس الذبذبة، يعني غنمشيو مثلا من صفر، لاحظوا هنا كينقص، غنزيد حتى لهنا، هي النقطة اللي غادي نحو الأسفل، ونعبروا هذه المسافة اللي هي 10 ملي سكوند، أو ممكن نحسبوا من الرأس هنا حتى للرأس هنا ونلقاو نفس الشيء 10 ملي سكوند. دونك تي زيرو يساوي 10 ملي سكوند. هنا ما يحتاجوش تحويل لأن ما غاديش نستعمل الأعداد. ثم بقى لنا أننا نحسبوا في. دونك لدينا حسب هذه المعطيات I de t يساوي I max cosinus de pi sur t0 fois t plus phi. في اللحظة t يساوي صفر، في اللحظة t يساوي صفر، كنلاحظوا بالنسبة t يساوي صفر، يعني في هذه النقطة I يساوي صفر. دونك I de t يساوي صفر يساوي IM، غنعوضو في التعبير cosinus de pi sur t0 fois صفر زائد في. قلنا في اللحظة t يساوي صفر I يساوي صفر، دونك التعبير كامل نديروه يساوي صفر. دونك غتبقى عندنا بأن غنستعملو هاد الجهة هنا صفر، دونك كتبقى عندنا IM cosinus في يساوي صفر. بما أن IM إماكس بقينا قلنا بأن IM يساوي 8، يعني أن IM بما أن IM يخالف صفر، إذا اللي كيساوي صفر هو الكوسينوس في. دونك كوسينوس في يساوي صفر. حنا كنعرفو من الدائرة المثلثية أن الكوس يساوي صفر في نقطتين اللي هي هاد النقطة بي سور 2 أو موان بي سور 2. إذا في يساوي بي سور 2
أو في يساوي موان بي سور دو. هنا ما غاديش نخدمو بجوج ديال القيم، غناخدو وحدة فقط، وبالتالي خصنا نقلبو على طريقة باش نقصيو قيمة من هاد القيم. دونك غناخدو اشتقاق. دونك عندنا اي دو تي يساوي اي ام كوس دو بي تي زيرو فوا تي بلس في. لا ديريفي بارابور ا تي، الاشتقاق دي دو اي دو تي على دي دو تي يساوي الاشتقاق ديال القوس. هذا هو القوس، الاشتقاق ديالو غنمشيو في المنحى ديال، دونك غيعطينا موان سينوس. دونك موان اي ام كنخرجو هاد العدد اوميغا دو بي تي زيرو سينوس دو بي على تي زيرو فوا تي بلس في. إلا رجعت للشكل كنلاحظ بأن في اللحظة تي يساوي صفر هنا الدالة تناقصية، وبالتالي الاشتقاق خصو يكون سالب. إذا دي دو اي دو تي يساوي صفر، في اللحظة يساوي صفر دي دو تي يساوي ناقص اي ام فوا دو بي سور تي زيرو سينوس. مباشرة غنوضع لأن هذا يساوي صفر، يعني في اللحظة تي يساوي صفر، دونك غتبقى عندنا سينوس في. قلنا بأن هذا الاشتقاق السالب، وبما أن عندي إشارة سالبة وهذا التعبير موجب، بما أن اي ام دو بي سور تي زيرو موجب، دونك باش يبقى عندنا سالب وعندي إشارة سالب، إذا سينوس في تكون موجبة. نذكر بأن القيم ديال في اللي خدمنا بهم هي اللي خصنا نلقاو هي بي سور دو أو في يساوي موان بي سور دو. والسينوس نذكرو بأن السينوس ديال بي سور دو، دونك كناخدو الدائرة، سينوس ديال بي سور دو يساوي واحد، هنا بي سور دو، والسينوس ديال موان بي سور دو يساوي موان زعما، دونك سينوس بي سور دو يساوي واحد، و سينوس ديال موان بي سور دو يساوي ناقص واحد. إذا القيمة اللي غتعطينا السينوس ديال في أكبر من صفر هي بي سور دو. إذا في يساوي بي سور دو. النتيجة النهائية. كان من الممكن أنني ما نستعملش الاشتقاق، فقط نكتفي بهذه النقطة اللي هي هنا إلا كانت هنا هي تي، دونك هنا تي سور دو، هنا تي يعني تي سور كاتر. دونك في النقطة تي سور كاتر إلا عاودت كتبت إي دو تي يساوي إي ماكس كوسينوس دو بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. دونك في النقطة بالنسبة لتي يساوي تي زيرو سور كاتر، كنلاحظو بأن إي سالب، دونك كنعوضو إي تي يساوي تي زيرو سور كاتر يساوي إي ماكس كوسينوس دو بي سور تي زيرو فوا نستعملو تي زيرو سور كاتر، لاحظو عوضت تي بتي زيرو سور كاتر بلس في اللي هو قلنا خصو يكون سالب. دونك هنا غنبسط، غنختزل بتي زيرو غنختزل بدو، تبقى عندنا إي ماكس كوسينوس بي سور دو
بلس في خص تكون عندنا زيرو. سبق لينا قلنا بأن في كتاخد جوج القيم، إما بي سور دو أو بي. دونك إذا كانت في تساوي بي سور دو، غنلقاو إي ماكس كوسينوس ديال بي سور دو بلس بي سور دو اللي هي كوسينوس بي، يعني إي ماكس كوسينوس بي اللي هي موان زان. كوسينوس بي هي موان زان، دونك موان إي ماكس. كتلاحظوا في بي سور 4 هنا تي زيرو سور 4 عفوا، القيمة ديال إي هي موان إي ماكس، وهي هذه القيمة دونك صحيحة. لو أننا افترضنا بأن في يساوي موان بي سور دو، غنلقاو بأن إي ماكس كوسينوس يعني إي دو تي في هاد اللحظة يساوي إي إم كوس، نفس الحساب مغاديش نعاود. دونك هنا موان بي سور دو، دونك غنلقاو بي سور دو موان بي سور دو اللي هي إي إم، ولاحظوا بأن أنا بوزيتيف. دونك هاد في غير صحيحة، لأن خصنا نلقاو في هاد النقطة خصنا نلقاو إي موان إي ماكس، ماشي إي ماكس وإنما موان إي ماكس. هذا فقط طريقة أخرى باش ما نستعملوش الاشتقاق. نمرر السؤال الموالي اللي هو ثالثا حدد الطاقة الكلية تي للذرة. ثالثا الطاقة الكلية للذرة. بما أن التذبذبات دورية يعني أن كنخدمو في الذرة مثانة، وبالتالي الطاقة الكلية تنخفض. إذن ممكن نكتبو بأن أو دو تي، عندنا جوج تعابير ديال أو دو تي يساوي 1/2 سي يو إم أو كاري، اللي كتساوي في نفس 1/2 في نفس الوقت إي إم أو كاري. كيبقى لينا أننا الآن نختار التعبير المناسب. كنلاحظوا من الشكل بأن أو ما عندناش التعبير ديال أو، وبالتالي عندنا التعبير ديال إم، دونك ممكن نحسبو بهذا التعبير. إذن أو دو تي يساوي 1/2 ال إي إم أو كاري. نعلم أن إي إم يساوي قلنا 8 ملي أمبير، 8 ملي أمبير اللي كتساوي 8 في 10 أس ناقص 3 أمبير. ضروري التحويل لأن غنحسبو. إذن أو دو تي مع ال يساوي 1 أونري، سبق لينا حسبناها. إذن أو دو تي يساوي 1/2 ضربها في 1 ضربها في 8 في 10 أس ناقص 3 الكل أس 2، يعني أو دو تي يساوي 8 أس 2 تعطينا 64 على 2 في 10 أس ناقص 6 اللي هي أو دو تي يساوي 32 في 10 أس ناقص 6 جول، أو باستعمال الكتابة العلمية أو دو تي يساوي 3.2 في 10 أس ناقص 5 والوحدة هي الجول. التعبير النهائي أو التطبيق العددي النهائي. لا، تطبيق عددي. السؤال الرابع أوجد الطاقة الكهربائية أو 1 المخزونة في المكتف عند اللحظة تي 1 يساوي 16 ملي سكوند. رابعا لنحسب
طاقة مخزونة في اللحظة T1 عند T1 يساوي 16 ملي سكوند. دونك غنستعملو الشكل، كنلاحظو بأن في اللحظة T1 يساوي 16 ملي سكوند هي هادي، غنديرو الإسقاط هنا تتقاطع مع لاكورب. غنحاول نزومي أكثر، نزومي الشكل باش نشوف بالضبط فين غادي يكون التقاطع. لاحظوا أن التقاطع كيكون عندي ماشي في هاد النقطة وإنما في هاد النقطة. دونك نحاول نسقط، ندير الإسقاط، التقاطع مع المحور ديال التيار الكهربائي في هاد النقطة. كنلاحظوا بأن هنا كاين 4 1 2 3 4 5، يعني إلا قسمت 4 على 5 غنلقى 0.8، يعني كل تدريجة صغيرة كتساوي 0.8 ملي أمبير، وبالتالي نقطة التقاطع هنا غتساوي نقطة التقاطع غتكون هي 4.8 ملي أمبير. إذا إي في اللحظة T يساوي 16 ملي سكوند هي 4.8 ملي أمبير. إذا حسب الشكل، يعني باستعمال الشكل غنلقاو بأن إي في اللحظة T يساوي T1 تعطينا 4.8 ملي أمبير. ممكن نحولو تعطينا 4.8 في 10 أس ناقص 3 أمبير، يعني إي في اللحظة T يساوي T1. العلاقة غنأطروها لأن غنحتاجوها فيما بعد. الآن السؤال هو الطاقة الكهربائية المخزونة في المكتف. نعلم أن التذبذبات مصانة، وبالتالي عندنا انخفاض الطاقة الكلية. إذا ممكن نكتب بأن أو تي في أي لحظة، يعني في لحظة تي يساوي تي واحد أو أي لحظة لأنها كتبقى ثابتة، كتساوي طاقة مخزونة في المكتف في لحظة تي واحد زائد الإنرجي إيماغازيني في لابوبين، يعني مخزونة في الواشعة في لحظة تي واحد، و أو دو تي هذه لا تتغير، اللي كتساوي سبقنا حسبناها، كتساوي 3.2 في 10 أس ناقص 5 جول، اللي كتساوي أو في لحظة تي واحد زائد، وهنا ممكن نحسبو هاد الإنرجي بنفس الطريقة، 1/2 ال إي في لحظة تي يساوي تي واحد. إذا هنا بغينا نحسبو الطاقة المخزونة في المكتف فقط، دونك هادي. إذا أو تي واحد يساوي الطاقة الكلية ناقص 1/2 ال دو إي تي يساوي تي واحد. نديرو التطبيق العددي، تطبيق عددي. الآن أو في لحظة تي واحد يساوي 3.2 في 10 أس ناقص 5، هي الإنرجي توتال اللي كتبقى ثابتة لأن التذبذبات مصانة، ناقص 1/2 ال حسبنا سابقا واحد، ثم نضربها في 4.8 في 10 أس ناقص 3 الكل أس 2. هنا خاصني أس 2، هنا أس 2 يساوي 3.2 في 10 أس ناقص 5 ناقص
واحد على 2 مضروبة في 4.8 في 10 أس ناقص 3. هنا ممكن نفرقو الأس، يعني نديرو هنا أس 2 مضروبة في 10 أس ناقص 6. باستعمال الآلة الحاسبة غنلقاو نجي في المكتف، نخزنها في المكتف لحظة T1 يساوي 2.048، والوحدة المستعملة هي الجول. هكذا كنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات والفيزياء، ولا فيديو مقبل إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.